السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غنحاولوا نخدموا لابليكاسيون اللي كتشوفوا معايا. اذا نبداو بالسؤال الاولاني. السؤال الاولاني شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا سامبليفي لي نومبر سويفون، عطاونا ا و بي. نبداو بأ. اذا اول حاجه سامبليفيو لو نومبر ا اللي كيساوي الراسين كاتخيام تاع 32 فوا الراسين سيزيام تاع 27 فوا راسين كاتخيام تاع 108 على الراسين كاري تاع الراسين كاتخيام تاع 144. اوكي. اذا اول حاجه شنو غدير ملي يعطيك شي نومبر بحال هكا يقول لك سامبليفي؟ اول حاجه اش غدير هو غتمشي لهاد لي نومبر اللي عندك هنا وسط لي راسين بحال 144 32 شنو غديرهم؟ غدير لهم ديكومبوزيسيون اون برودوي دو فاكتور بروميير، غدير لهم تفكيك الى جداء عوامل اوليه. غنديروا لهم تفكيك الى جداء عوامل اوليه. شنو هو التفكيك الى جداء عوامل؟ تبعوا معايا باش تفهموا. العوامل الاوليه لي نومبر بروميير اللي كي سون انفيريور ا 40 هما هادو. اذا تبعوا مزيان باش يبانوا لكم. كاينه لي نومبر برومي، كاينه 2 3 5 هنا راه نسيت 7 11 13 17 19 23 29 31 27. هادو هما لي نومبر برومي كي سون هذا كور، هذا باش تعرفوا هذا كور تاع الترون كومان تاع ترونكوماسيون تاع الجذع المشترك. الا عقلتوا راه درتو في الدرس الاولاني درتو ديكومبوزيسيون اون برودوي دو فاكتور برومي اللي هما خصكم تعرفوا شنو هما لي نومبر برومي هما هادو اللي صغر من 40 هما هادو. مزيان. دوكا شنو غنديروا؟ غنحاول نكتب هاد 32 على شكل جداء تاع هاد الاعداد هادو اللي هما لي نومبر برومي. غنكتب 32 على شكل الجداء. شنو غندير هنا؟ تبعوا معايا. انا قلنا انا 32 شنو كتساوي؟ حاول تفككها على شكل جداء. اذا هاد 32 نقدر ندير هي 2 مضروبه في 16. مزيان، هي 2 مضروبه في 16. انا بانت لي هذه في الاول ومن بعد نشوف هي 2 مضروبه اشنو هي 16 كنعرفها هي. المهم هي خصك تكتبها على شكل جداء، هي 4 أس 2. مزيان. وشنو هي 4 راه هي 2 أس 2 ومع ديك أس 2 ها هي اشنو انا أس 2 ها هي و4 هي 2 أس 2 تساوي هي 2 مضروبه اشنو هي 2 أس 2 أس. هنا غنديروا الجداء هذا هي 2 أس شحال. هنا عندنا ا أس ان على بويسونس ام هي ا أس ان فوا ام. دوك تعطينا هي 2 أس 4. 2 أس 1 نضربها في 2 أس 4 هي 2 أس 5. مزيان. احنا درنا التفكيك ل 32. غنمشيو دابا ل 27. قلنا مزيان عندنا 27 شي جداء نديرو يعطينا 27 هي 3 في 9. ومن بعد هي 3. ردوا البال علاش ما حبستش هنا نقول راه هذا هو التفكيك؟ علاش ما حبستش هنا ونقول راه هذا هو التفكيك؟ علاش؟ لان 16 راه ماشي نومبر برومي. الا رديتو معايا 16 راه ما كايناش هنا. داكشي علاش ديك 16 براسها مش درت ليها هي 4 أس 2. واش غنحبس هنا؟ ردوا البال هنا راه ما كايناش 4. دونك هذيك 4 اشنو هي؟ راه هي 2 أس 2. اذا التفكيك تاع 4 راه 2 أس 2. الا بقيت غادي تلقيت 2. انا واش كاينه هنا 2 راه كاينه 2. ما تشوفوش في الاس، شوفوا في الاساس. اذا راه كاينه هي 2 أس 5. هنا 3 في 9. واش غنحبس؟ واش غنقول درت فيك؟ لا. ردوا البال راه ما كايناش هنا 9. مزيان. راه كاينه 3 ها هي ولكن 9 راه ما كايناش. دوك ديك 9 غنمشي براسها ندير لها التفكيك. شنو هو التفكيك تاع 3 تاع 9؟ هي 3 أس 2 ومن بعد هنا هي 3 هنا أس 1 وهنا أس 2. غنديروا هنا ا أس ان فوا ا أس ام هي شنو؟ هي ا أس ان بلس ام. اذا تعطينا هنا أس 1 أس 2 هي أس 3. مزيان. نمشي ل 108. يلا عطوني شي جداء نديرو ونلقى 108 هي 2 شحال؟ 2 قسموا هذه على هذا راه غيكون ديفيزيبل باردو. علاش؟ لانه بير. دوك تعطينا شحال؟ 54. 54 نزيدو قسموها على 2 هي شحال؟ الا درنا 50 هي 25 وغنزيدو عليها نزيدو على 2 هي شحال؟ 27. مزيان. وشنو هو التفكيك تاع 27؟ ها هي 27. اذا هي 2 وشنو هي 27 راه هي 3 أس 3.
اذا اش كتلاحظوا هنا في الاساس راه كاينه جوج وثلاثه، جوج وثلاثه، دونك درنا التفكيك مزيان. غندوزو دابا ل 144. 144 هذه مقسومه على جوج ياك، هذه غتكون هاد 144 غتكون قابله للقسمه على جوج. علاش؟ لانه بير. دونك تعطينا جوج شي حاجه ما عرفتش غنهز على حاسبه وغنحسب. 144 مقسومه على جوج عطاتني 72. هاد 72 براسها قابله للقسمه على 2 على جوج، دونك غندير مقسومه على جوج عطاتني 36. دونك هي جوج اشنو هي 72. واش غنحبس هنا نقول راه درت تفكيك؟ لا، ردوا البال راه ما كاينينش هنا 72 راه بير، دونك ما غاديش يكون برومي. اشنو هي 72؟ هي 36 في جوج. مزيان، هي جوج. اشنو هي جوج في جوج؟ هي جوج اس 2. واشنو هي 36؟ هي شحال؟ هي 6 اس 2. هي 6 اس 2. هي جوج اس 2. واش غنحبس هنا نقول راه درت فيك؟ لا، ردوا البال راه 6 راه ما كايناش هنا. 6 راه ما كايناش هنا، كاينه 5 7 ما كايناش 6. 6 راه ماشي برومي. دونك اش غندير؟ اشنو هو التفكيك تاع 6؟ هو جوج في 3. هو جوج في 3 وهاد اس 2 ها هي. مزيان، عطاتينا هنا ا فوا بي على بويسونس ان هي جوج اس 2 مضروبه في 3 اس 2. واش عطاتينا جوج اس، غنطبق هذه تعطينا جوج اس 4 مضروبه في 3 اس 2. مزيان، دابا كل هذوك الاعداد كلهم درت لهم ديكومبوزيسيون اون برودوي دو فاكتور برومي. دابا اش غندير؟ شنو غنديرو دابا؟ الوغ يلاه غنمشي دابا نعوض. الوغ ا كتساوي هي شنو؟ هي راسين كاتخيام تاع شنو؟ 32. واش هي 30؟ هي جوج اس 5. مزيان، فوا راسين سيزيام تاع شنو؟ تاع 27. واش هي 27؟ هي 3 اس 3. فوا راسين كاتخيام تاع 108. واش هي 108؟ هي جوج فوا 3 اس 3. لو تو على راسين كاري. ردوا البال هنا ملي كنديرو هنا الراسين، راه هذا ملي ما نديرو هنا والو، دونك راه كاينه واحد جوج، دونك نقدر نكتب انا جوج. راه الراسين كاري هي هادي. ملي ما نكتبو والو هنا زعما راه كنقصدو به راسين كاري. ملي ما نكتبو والو هنا راه داك هو راسين كاري. مزيان، اذا هي راسين هنا ما كتبناو، دونك هي راسين كاري تاع شنو؟ تاع الراسين كاتخيام تاع شنو؟ تاع 144. والديكومبوزيسيون تاع 44 هي جوج اس 4 فوا 3 بيسونس 2. مزيان، اشنو غنديرو دابا؟ راه تبعوا معايا. نحاولوا نعزلوا دوك اللي فيهم 3 بوحدهم واللي فيهم جوج بوحدهم. دونك تبعوا معايا. عندنا هنا اشنو هي جوج اس 5؟ هي جوج اس 4 فوا جوج. دابا من بعد من نصر الاخوات عرفوا علاش فرقتها بحال. ردوا البال هنا كاينه في الاس في ليكسبوزون كاينه 3 وهنا راه كاينه 3. هي شحال؟ هي 2 فوا 3. هنا راه نقدر نكتبوا هي 2 فوا 3. تبان لكم مزيان؟ شوف شنو درت هنا هذيك 6 اللي كاينه هنا رجعتها هي 2 فوا 3. على ما بانش لكم داكشي السيلو شويه غلط راه خسرها. مزيان، فوا شنو؟ فوا 3 على بيسونس 3 فوا شنو؟ هنا عندي ردوا البال شنو عندي راسين كاتريام تاع جوج عددين. غنرجع غنطبق غنطبق البروبريتي الاولانيه. غادي نطبق البروبريتي الاولانيه. اش كتقول لي؟ كتقول لي ملي عندك الراسين تاع الجداء عندك الحق تفرق الراسين. هي شنو؟ هي الراسين كات تاع جوج مضروبه في الراسين كاتخيام تاع شنو؟ تاع 3 لا بيسونس 3. حاول تعزل دوك اللي فيهم جوج بوحدهم واللي فيهم 3 بوحدهم. مزيان، ها هو راسين كاري. ردوا البال هنا عندي راسين كاتريام غادي نفرق. غنطبق نفس القاعده اللي طبقت هنا. دوكا شنو هي راسين كاتريام تاع شنو؟ تاع جوج على بيسونس 4 فوا شنو؟ فوا هذا الراسين كاتريام غادي نفرقها. الراسين كاتريام تاع 3 بيسونس 2. هادشي ساهل، كنطبق غير لي بروبريتي. غنبدا نلعب غير بدوك لي بروبريتي اللي عندنا، ولكن اول حاجه خصك دير ديكومبوزيسيون. مزيان، هنا عاوتاني عندي الراسين كاتريام ياك. عندي هنا الراسين قلنا كاتخيام. مزيان، شوفوا شنو غادي نفرق عاوتاني هنا. مزيان، غنحاول نفرق هنايا ومن بعد نشوف شحال يخرج لنا هادشي. دونك هي شنو؟ الراسين كاتريام
تاع جوج على بيسونس 4 فوا شنو؟ فوا الراسين كاتريام تاع جوج. ردوا البال شنو عندنا؟ عندنا جوج فوا 3 وعندنا هنا على بيسونس 3. غادي نطبق ديك القاعده الرابعه. شنو كتقول لنا القاعده الرابعه؟ هو ملي يكون عندك الراسين تاع ان بي، القاعده الرابعه البروبريتي الرابعه تاع ا على بيسونس بي، اشنو كدير؟ بحال كنختزلوا اس بي مع اس بي. دونك غتبقى لنا غطير، غتبقى لنا هنا ان وغتبقى لنا هنا ا. دونك هي اللي غنطبق هنايا. دونك هاد الثلاثه هادي غتمشي مع هاد. دونك غتبقى لنا شنو؟ الراسين كاري تاع 3 فوا شنو؟ فوا الراسين كاتخيام تاع جوج فوا الراسين كاتخيام تاع 3 لا بيسونس 3. ماشي. انت شنو غندير هنايا؟ نمشي غير بشويه. هي راسين كاري، عندنا عاوتاني هنا 4 وعندنا هنا 4. غادي نطبق شنو وحده هنا هادو بحال بحال. دوك شحال عطاتني هادي؟ عرفتي فين هاد القاعده هادي؟ غادي نطبق هاد. شتي ملي تكون هنا ان وهنا ان عندك الحق تختزل بها. عندنا هاد القاعده هادي هي راسين انيام تاع اكس على بيسونس ان، بحال كتختزل هادي مع هادي. غتبقى لنا الراسين الا اختزلتي شحال غتبقى واحد تاع اكس، وهادي شحال كتساوي؟ هادي هي اكس. صافي. هاد الراسين ان انيام ما كدير والو. الراسين انيام ماشي ان كنقصد بها هادي واحد. الراسين تاع ان ايام تاع شي حاجه هي ديك الحاجه اللي ما كدير والو. مزيان. دوك شحال عطاتينا هنا؟ غتمشي هاد 4 مع 4 غتبقى لنا جوج. مزيان. فوا شنو؟ فوا الراسين كاتخيام تاع شنو؟ ردوا معايا عاوتاني البال هنا. هنا هاد الربعه هادي نقدروا نكتبوها. انا تبعوا معايا. كاتخيام تاع هادي. ردوا معايا شنو غندير؟ هاد الربعه هادي هي جوج فوا جوج 3 على بيسونس 2. عندنا جوج غتختزل مع هادي غتبقى لنا واحد جوج. معنى اخر الراسين كاري تاع 3. ها هي. مزيان. شنو غنديرو دابا هنا؟ غنردو البناء غنطبق هادي. عندي هنا 4 وهنا 2 على بيسونس 4 كتختزل ديك اللي كتطمع على 4. غتبقى لنا الراسين ان ايام تاع 2 اللي هي 2. مزيان. ملي كيكونوا هادو بحال بحال كيبقى لنا غير هاد العدد اللي كيبقى لنا غير داك الاكس. ها هي شتيها. مزيان. فوا شنو؟ فوا الراسين كاتخيام تاع جوج. نحاول هادي عندي هنا الجداء تبادلي. الراسين كاتخيام تاع جوج عاوتاني فوا شنو؟ فوا الراسين كاري تاع 3 هادي فوا شنو؟ فوا الراسين كاتريام تاع 3 لا بيسونس 3. مزيان. هنا عندي الراسين كاري غادي نفرق. دونك هي الراسين كاري تاع جوج فوا شنو؟ فوا الراسين كاري تاع الراسين كاري تاع 3. مزيان. يلا نشوفوا نجمعوا شي حاجه ما تجمعناها. دوك تعطينا هي 2. هنا الراسين كاتخيام مع الراسين كاتخيام. غادي نطبق القاعده الاولانيه ولكن في هذا الاتجاه نطبقها من هنا لهنا. غادي نجمع الراسين انيام تاع ا فوا الراسين انيام تاع بي هي الراسين انيام تاع ا فوا بي. دونك غادي نطبقها هنايا. صافي. دونك تعطينا هي الراسين كاتخيام تاع جوج فوا جوج. وشنو هي 2 فوا 2؟ هي 2 على بوسونس 2. مزيان. جوج سمحوا لي فوا الراسين كاتخيام تاع 3 على بيسونس 3 على هنا راه فيه شويه الحساب غير رد بالك شي شويه شنو كديروا. صافي. هنا عطينا الراسين كاري تاع 2. مزيان. فوا شنو؟ هنا ردوا البال هنا عندنا هنا نطبقوا هاد القاعده. الراسين انيام تاع الراسين بي ام تاع اكس شنو هي الراسين تاع ان بي تاع اكس. دوك شحال عطاتينا هادي؟ عطاتينا شنو؟ الراسين هنا جوج فوا جوج. غنطبقها من القاعده؟ غنطبق القاعده الخامسه البروبريتي الخامسه. دوك عطينا 2 فوا 2 هي 4. دونك هي راسين كاتخيام تاع 3. مزيان. كنا تكونوا فهمتوا هادشي.
يلا نتبعو في الحساب. دونك تساوي، يلا شنو ممكن نديرو هنا؟ تبعو معايا الباقي الاخرين. عندي هنا كات. انا تبعو معايا شنو كتساوي هادي. شوف ديك الربعة اش غندير لها، هي 2 فوا 2 لا بويسونس 2. صافي هذيك ما درت والو، غير ديك الربعة رجعت هي فوا 2. الا طبقنا القاعده الرابعه كتقول لك الا كان عندك هنا جوج بحال هكا عندك الحق اختزل، غير خص يكون جوج، خص يكون هنا جوج. دونك غتبقى لنا غتمشي هادي تبقى غتبقى لنا الراسين كاري تاع جوج. صافي دابا هادي كتساوي الراسين كاري تاع جوج. دونك وهنا عندنا الراسين كاري تاع جوج. تبعوا شنو غندير. دونك غتعطينا هي 2 فوا شنو، فوا الراسين كاري تاع جوج. ردوا البال، هذا الراسين كاتخيام تاع 2 لا بويسونس 2 شوف شحال كتساوي. عندنا هاد الربعه هي 2 فوا 2 وغتختزل واحد 2 هنا مع 2 اللي كاينين، غتبقى لنا هي الراسين كاري تاع جوج، غتبقى غير جوج. مزيان. دونك هادي راه كتساوي هادي. مزيان. فوا شنو، فوا الراسين كاري تاع 3. مزيان. هادشي كامل على الراسين هادي، راسين كاري تاع جوج مضروبه. ردوا البال شنو غندير هنا. عندي هنا جوج ياك، عندي راسين كاتخيام على راسين كاتخيام. مزيان. غادي نطبق القاعده الثالثه. القاعده الثالثه شنو كتقول لنا؟ القاعده الثالثه كتقول لنا بان الا عندك الراسين انيام تاع ا على الراسين انيام تاع بي شنو كتساوي، هي الراسين انيام وحده تاع ا على بي. مزيان. دونك غنطبقها على هذه مع هذه. دونك غتعطينا شنو، فوا الراسين كاتخيام تاع شنو، تاع 3 ا لا بويسونس 3. هذه هي ا وشنو هي البي، هي 3. هادشي ساهل، كنطبق غير دوك القواعد. هادوك القواعد هادو خصكم تعقلوا عليهم. دابا عندنا هادي غتمشي مع هادي، علاش؟ لان عندنا جداء. دونك غتبقى لنا هي 2 مضروبه في الراسين كاري تاع 3. ردوا بالنا شنو يوقع هنا. عندنا 3 على بويسونس 3 مع 3. دونك غتبقى لنا هي الراسين كاتريام. عندنا 3 على بويسونس 3 على 3 هي 3 على بويسونس 2. علاش؟ لان هنا عندنا لا بويسونس 1 شنو كتساوي، هي 3 هذه شنو كتساوي، ا اس ان على ا اس ام كتساوي هي ا اس ان ناقص ام. ولا قدرت تكتبها 3 تكتبها على شكل جداء وغتختزل. اذا 3 ناقص 1 هي 2. مزيان. دونك هي 3 لا بويسونس 2. اوكي. دونك عطينا هي 2 فوا الراسين كاري تاع 3 فوا شنو. ردوا البال عاوتاني، هذيك الراسين كاتخيام تاع 3 بويسونس 2 هي الراسين شنو هي كات، هي 2 فوا 2 و3 لا بويسونس 2. هاد 2 هادي غنختزلوا مع بعض. دونك غتبقى لنا هي راه تبقى لنا هنا 2 تاع 3. ها هي. عندي هنا نفس الراسين كاري، عندي الراسين كاري تاع 2. اذا عطاتنا ا فوا بي غادي نطبق القاعده الاولانيه. القاعده الاولانيه ولكن في هذا الاتجاه من هنا لهنا. الراسين انيام تاع ا والراسين انيام تاع بي هي الراسين انيام تاع الجداء. دونك عطاتنا هي الراسين انيام تاع 3 فوا 3 تاع 3 فوا 3. راه غادي معكم غير بشويه. هي شنو، هي الراسين كاري تاع 3 لا بويسونس 2. وشحال غتعطينا هذه. ردوا البال، الراسين كاري تاع 3 لا بويسونس 2. ردوا البال هنا هادو ملي كيكونوا هنا الجداء، هنا راه كاينه 2 مضروبه في 1 كتختزل. دوك غتبقى لنا هي الراسين ايام تاع 3. هنا شتي ملي يكون يبقى عندك هنا 1 حطينا اكس. صافي. دونك هنا بحال هنا ما كان بحال كندوزو من هنا لهنا. ملي كيكونوا هادو بحال كاينه هنا 2 غتختزل 2 مع 2 كيبقى لك الاكس. هي القاعده هذيك اللي ملونه، هي الراسين انيام تاع اكس لا بويسونس ان كتساوي اكس. ها منين جات. دونك غتعطينا تمشي هادي مع هادي غتبقى لنا شنو، هي 2 فوا 3 هي 6. دونك وصلنا للنتيجه. دونك ا ايتيكالا 6. مزيان. دابا غندوزو لبي. هذيك البي تا هي بنفس الطريقه. اوكي بنفس الطريقه. اذا سامبليفيو لو نومبر بي. اذا لاحظوا معايا بي، نشوفوا الاعداد اللي كاينين. هذوك الاعداد كاملين نحاولوا نديروا لهم ديكومبوزيسيون. دونك قلنا شنو، قلنا شنو هما الاعداد اللي كاينين. كاينه 9. شنو هي 9 ديكومبوزيسيون تاعها هي 3 بويسونس 2. مزيان. شنو هما الاعداد الاخرى اللي كاينين؟ كاينه 729.
هاد 729 راه ديتو راه امبير، دونك غندير لي القسمه على 3، غنمشي ندير ليه القسمه على 3. دونك غندير 729 مقسومه على 3. علاش 3؟ لان 3 برومي. ردوا البال علاش ما قسمتش على جوج، لان هذا امبير ما غيكونش ديفيزيبل بار 2، ما غيكونش ديفيزيبل بار 2، دونك غادوز ن 3. دونك غنقسم على 3 مقسوم على 3 تساوي عطاتنا 243. دونك عطاتنا 3 مضروبه بشحال؟ 243 تساوي 3 مضروبه هذيك 243. نشوف واش باقي قابل للقسمه. مقسومه على 3 عطاتنا 81. دونك هاد 243 شنو هي؟ هي 3 مضروبه في 81. مزيان، هنا صافي سهل الحساب. علاش؟ اشنو هي 3 فوق 3؟ هي 3 لا بويسونس 2. مزيان، هاد 81 كنعرفوا عليها شي حاجه، هي 9 أس 2، هي 9 فوق 9. دوك عطاتني 3 أس 2. واش غنحبس هنا؟ نقدر نحبس هنا، ولكن شوف واش غندير انا. ديك 9 اشنو هي 9؟ ردوا البال هنا راه ما كايناش 9، كاينه من 7 ل 11. نقصنا 9، 9 ني با برومي. شوف اش هذيك 9 اش غندير لها، هي 3 أس 2 على بيسونس أس 2. هذيك 9 هي 3 أس 2 و أس 2 هي، دونك هي 3 على بيسونس 2. هنا فوا 3 عطانا شنو؟ اودي كتب 3 أس 2 أس 2 هي أس 4. دونك عطانا شحال؟ 3 أس. غادي نمشي بحالو، واحد اخر بحالو هو. اذا هنا 3 أس 2 مضروبه في 3 أس 4 هي 3 أس 6. مزيان. الوغ نرجعو دابا لبي. دوك عطاتنا هي راسين كاتخيام تاع شحال؟ تاع 9. وشنو هي 9؟ هي 3 أس 2 فوا شنو؟ فوا الراسين كاري. ردوا البال تما ما داروا والو هنايا. هذيك هي ملي ما يديروا والو على فوا راسين كاري تاع شنو؟ تاع الراسين كوب ولا راسين تخوازيام تاع 3 فوا شنو؟ فوا راسين تخوازيام ولا كوب تاع 9 اللي هي 3 أو كاري. لو تو على الراسين سانكيام تاع 729 اللي هي 3 لا بيسونس 6 اللي هي عطاتنا 3 لا بيسونس 6 فوا شنو؟ فوا الراسين كاري تاع الراسين كاري تاع الراسين كاري تاع 3. اوكي مزيان. دوك شوفوا ماش يوقع هنايا. انا ردو مال باش ممكن كاين هنا اشنو هي 4؟ هي 2 فوا 2. غنختزلوا واحد 2. اشنو هي 4 هنايا؟ هي 2 فوا 2. غنختزلوا واحد 2 مع 2. واش تبقى لنا؟ غتبقى لنا الراسين كاري. هاد 2 راه تختزلات مع واحد الوحده حيت انا ولات غير جوج. ها بشويه هنا شنو هي هادي؟ هي 2 فوا 2. هذيك 4 هي 2 فوا 2. واحد تختزل واحد جوج مع جوج غتبقى لنا الراسين كاري تاع 3. ها هي مزيان. فوا الراسين كاري عندنا هنا نفس الراسين كاري ياك. دوك عطاتنا هي الراسين ماشي نفس الراسين كاري، نفس الراسين هنا تخوازيام وهنا تخوازيام. دوك عطاتنا تخوازيام. غنطبقوا شنو القاعده؟ غنطبقوا القاعده الاولانيه ولكن في هذا الاتجاه من هنا لهنا. الراسين انيام تاع ا والراسين انيام تاع بي والراسين انيام تاع الجداء. دوك عطاتينا 3. انا هنا عندنا راسين تخوازيام راسين كوب صافي. هاد الراسين كاري يقدر نقراوه الراسين كاري ولا نقراوه الراسين دوزيام صافي. دوك هنا راه عندنا راسين كوب تاع الجداء تاع الرسالة. هي شنو هي راسين كوب تاع الجداء تاع داكشي الوسط. عطاتينا 3 على بويسونس 1 فوا 3 على بويسونس 2 هي 3 على بويسونس 3. وغادي تختزل 3 مع المهم نمشيها بشويه فوا شنو؟ ردوا لي ماش غيوقع هنا. واخا هي نخليو ديال من بعد. هي راسين سانكيام تاع شنو؟ تاع 3 على بويسونس 6 فوا شنو؟ ردوا لي شنو كاينه؟ كاين راسين كوب. تبعوا معايا. ملي تكون عندنا الراسين ان فوا راسين بي. دابا هذه لا دوزيام هي اللي درنا بديك البروبريتي الخامسه. شوفوا معايا البروبريتي الخامسه. نقدر نزيدو هنا ان بي، نزيدو هنا في المثل ام تاع شي اكس. شنو كتساوي هذه؟ كتساوي هي الراسين تاع اكس تاع شنو؟ كنديرو هنا الجداء تاع دو ان فوا بي فوا ان. في ديك الحاله درنا غير جوج تاع راسين.
درنا ان بي الراسين ان ام والراسين بي ام. هنا نقدر نزيدو 3 4 5 المهم اللي زدتي. اش غدير ملي يكون عندك بزاف تاع لي راسين؟ هي الراسين الا بغيتي تكتب على شكل راسين واحد هي كتمشي لهادو كدير ليهم الجداء. اذا هي ان فوا بي فوا. دونك اش عطينا هنا؟ جوج فوا جوج فوا جوج. شحال عطاتنا هي؟ اذا جوج فوا جوج شحال هي؟ 4. و4 فوا جوج هي شحال قلنا هنا؟ 4 فوا جوج هي جوج فوا جوج هي 8 تاع شنو؟ تاع 3. مزيان. دوزو نسامبليفيو غير بشويه. نكملو هنا. دوك شاطت هنا هي راسين كاري تاع 3 فوا شنو؟ ردوا به هنا 3 و3. دوك غادي نطبقوا هادي غادي نطبقوا هادي وغتعطينا اكس اللي هي 3. دوك غتعطينا شنو؟ هي راسين كاري تاع 3. هادي ملي كيكونوا هادو بحال بحال كتحط اكس. اذا تختزل هادي مع هادي غتبقى لنا شحال غيبقى لنا؟ غيبقى 1 تاع 3. ديما الراسين واحد ايام هي داك العدد اللي كاين هنا. دونك ها هي 3 والراسين كاري راه باقي. مزيان. على شنو؟ يلا كيفاش دابا غنحاولوا نبسطوا هادشي؟ دوك هاد 6 هادي هي 5 فوا 1. دونك غتختزل ديك 5 غتبقى لنا الراسين سانكيام تاع 3. ما غنمشيو غير بشويه. دوك شحال عطاتنا؟ قلنا هي راسين سانكيام. شوف هذيك 3 غنفرقها. هذيك 3 لا بيسونس 6 هي 3 لا بيسونس 5 فوا 3 مضروبه في الراسين 8 تاع 3. هذه شحال عطاتنا؟ هذه الراسين كاري مع الراسين كاري. دوك هي الراسين كاري. دوك عطاتنا شنو؟ عطاتنا الراسين هنا نفس العدد مضروبه في نفسه. عطاتنا او كاري. غتمشي هذه مع هذه تبقى لنا 3. هي 3. داكشي اللي كاين في البسط راه كيساوي 3. حاولوا توصلوا ليها بشويه توصلوا شحال كتساوي. مزيان. هنا غنفرق. عطاتنا هي راسين سانكيام تاع 3 لا بيسونس 5 فوا راسين سانكيام تاع 3. طبقت القاعده الاولانيه. هنا عندي مجموع وانا فرقت فوا شنو؟ فوا الراسين 8 تاع 3. هذه شحال عطاتنا؟ هي 3 على شنو؟ هذا عندي هنا الكوب مع اوكاري بحال بحال. دونك غيتختزلوا غتبقى لنا 3. ديما ملي يكونوا هادو بحال بحال كيبقى لك داكشي اللي عندك هنا 3. دونك غتبقى لنا هي 3 فوا شنو؟ فوا راسين سانكيام تاع 3 فوا راسين 8 تاع 3. مزيان. هاد 3 غتختزل مع 3 غتبقى لنا 1 على راسين سانكيام تاع 3 فوا راسين 8 تاع 3 ونخليوها هكا. دونك هذا هو التبسيط تاع هادشي. يبقى لنا دونك هادشي اللي كتساوي بي. كيبان ليا صافي ما نقدرش نبسطو. ما يقدرش باقي نزيدو نبسط. نحبسو هنا. دونك ندوزو ارجعوا فين غادي. ندوزو دابا للدوزيام كيستيون. اذا دوزيام كيسيون شنو قالوا لنا؟ كومباري هذوك لي نومبر. دونك لي نقارن كومبارون لي نومبر. دونك عطاونا الراسين كوب ولا راسين تخوازيام تاع 5. عطانا الراسين كاري تاع 2. هنا راه كاينين 1 2 نقدروا نزيدوها. ملي ما نكتبوا له هنا عرفونا كاينه 2 فوا شنو؟ اي الراسين شنو؟ سيزيام تاع 10. دونك غنحاول نقارنوا هادو. باش نقارنوهم اشنو غديروا؟ غنحاولوا ما امكن نشوفوا اشنو هو البي جي سي دي تاع 3 و2 و6. شنو هو البي جي سي دي او ديال البي بي سي ان؟ هو اصغر مضاعف مشترك. غنشوفوا المضاعفات تاع 3 والمضاعفات تاع 2 والمضاعفات تاع 6 وغنشوفوا اصغر مضاعف. اذا قلنا ديما ملي يعطيك شي نوبر هكا قال لك كومبار شنو غادير؟ غتمشي دير لي ملتيبل
تاع هذا العدد اللي كاين هنا لي ملتيبل تاع 3. شنو هما لي ملتيبل تاع 3؟ اذا كاينه 3 فوا 0 هي 0، 3 فوا 1 اللي هي 3، 3 فوا 2 هي 6، 3 فوا 3 هي 9 وهي غاديه باقي هنا انفيني. مزيان. لي ملتيبل تاع جوج كاينه جوج في صفر اللي هي صفر، جوج في واحد اللي هي جوج، جوج في جوج اللي هي 4، جوج في 3 اللي هي 6، جوج في 4 اللي هي 8 وباقي شي وحدين اخرى عاوتاني ما عمرني ما نسالي. لي ملتيبل راه سون انفيني ما عدا بالنسبه لو 1 و 0 او دي لو 0. لو 0 راه فيني اللي هو لي ملتيبل تاع 0 هو 0 ولي ملتيبل تاع العدد الاخرين راه سون انفيني ما محدودينش. غنمشي دابا لي ملتيبل تاع 6. لي ملتيبل تاع 6 كاينه 6 في 0 اللي هي 0، 6 في 1 اللي هي 6، 6 في 2 هي 12 ونحبسو هنا. اذا هنا ملي كنقولوا دونك الور غنشوفوا البي بي سي ام تاع شنو؟ تاع 3 وجوج و10. شنو هو البي بي سي ام؟ شنو هو التعريف تاعو؟ هو المضاعف المشترك الاصغر لغير المنعدم. دوك هنا ما بغينا الصفر، صفر لا. راه شوفوا فينا هو المضاعف الاصغر المشترك كاين 6. دونك هذا هو 6. مزيان. دابا لقينا هنا 6. ما تشوفوش هاد 6 هادي، ما تشوفوش هاد اللي شوفوا هنا. مزيان. دابا اش غنديروا؟ نحاولوا هنا نرجعوا 6. دونك اون نحاولوا في هذا الراسين هذا نرجعوه. هنا عندنا راسين كوب ياك، راسين تخوازيام، نحاولوا نرجعوه راسين سيزيام. نحاولوا نرجعوهم كاملين راسين سيزيام. يلا كيفاش غندير هنا نرجع 6؟ كيفاش غنرجع هنا 6؟ دونك غندير 3 فوا 2. اش من قاعده غنطبق هنا؟ غادي نطبق ديك القاعده الرابعه. القاعده الرابعه عندي هنا ان، عندي هنا ان. دابا بحال دابا هنا عندي 3. اشنو درت؟ ضربت في 2. الا ضربتي هنا سيدي، الا ضربتي هنا في بي خصك تمشي دير ا اس بي. دوك عطيتينا شحال؟ 5 أس 2. الا ضربتي في شي عدد هنا كدير هنا كترجعو هنا الاس. مزيان. هي شنو؟ اذا هي راسين سيزيام تاع شنو؟ تاع 5 او كار اللي هي راسين سيزيام. شنو هي 5 او كار؟ هي 25. مزيان. نمشيو عاوتاني الراسين كاري تاع 2 هي شنو؟ خصني هنا 6. دونك غنضرب في 3. دونك هي 2 فوا 3. ولا درتي هنا ضربتي في 3 خصك دير هنا 2 أس 3. اش من قاعده طبق القاعده هذه من هنا لهنا، من هنا لهنا. عندي هنا ان. الا بغيت هنا في المثل الا ضربتي هنا في بي في الراسين خصك دير هنا في الاس بي. طبقت هذه القاعده هذه. معنى اخر الا ضربتي هنا في شي عدد خصك ديرو هنا في الاس. مزيان. دوك هذه اشنو هي 2 3 هي راسين سيزيام تاع 2 على بيسونس 3 هي 2 فوا 2 هي دونك شحال عطينا 8 الا ما غلطتش. 2 هي 4 و4 في 2 هي 8. مزيان. دونك 2 على بيسونس 3 هي 8. غنمشيو دابا وعندنا دابا الراسين سيزيام تاع 10. دونك هذه ما غنقيسوهاش. علاش؟ لان 6 راه هي اصلا 6. نخليوها بحال هكا. مزيان. دابا غنمشيو نقارنوا هاد الاعداد هادو. قلنا شكون الصغير فيهم؟ هو 8 ياك. شكون اللي تابعو؟ 8 راه صغر قطعا من 10 و10 صغر قطعا من 25. مزيان هادشي. قلنا الور واخا هنا نزيد هنا امبليك على تبعو معايا. اشنو غندير هنا؟ ردوا دابا علاش رجعت هادو كاملين بحال بحال راسين سيزيام راسين سيزيام راسين سيزيام؟ علاش؟ باش ندخل هنا راسين سيزيام. اش من قاعده غنطبق؟ ردوا معايا البال لهادي، هاد البروبريتي، هاد البروبوزيسيون هادي. هادي كاش كتقول لنا؟ هادي كندوي لكم على هادي. اش كتقول لنا هادي؟ كتقول لك الا كان عندك اكس صغر من ايكغيك راه تكافي الا دخلتي هنا نفس الراسين. في المثال دخلت الراسين انيام على اكس ودخلت الراسين انيام على ايكغيك. هذه ما كتغيرش. هذا دوك غندخل هنا. اش من راسين غندخل راسين سيزيام. دوك غندخل راسين سيزيام هنا راسين سيزيام هنا. هاد المتفاوتات ما كتقلب. ملي كتدخل نفس الراسين صافي
ملي كتدخل نفس الراسين غير هو شنو هو الشرط؟ خص يكون هادشي بوزيتيف. دابا راه 8 و10 و25 راه بوزيتيف، دوك غندخل الراسين انيام والمتفاوتات ما غاديش يتغيروا. دونك الراسين سيزيام تاع 8 صغر من الراسين سيزيام تاع 10 وصغر ستريكتومون انفيريور من الراسين سيزيام تاع 25. وشنو هي الراسين؟ دونك هذه هي راسين كاري تاع جوج. وشنو هي هذه؟ هي هذه دونك هي راسين سيزيام تاع 10. وشنو هي راسين سيزيام تاع 25؟ هي راسين تخوازيام تاع 5. دونك حنا قارنا هاد الاعداد هادو اللي قالوا لنا قارنوهم. دونك فين هو الكبير فيهم؟ هذا ها هو. وفين هو اللي تابعوا هذا. وفين هو الصغير؟ هو راسين كاري تاع جوج. نتمنى تكونوا فهمتوا اشنو خربقت هنا. دابا غندوزو للتخوازيام كيسيون فيها ا و بي. دونك ناخذ ورقه اخرى سمحوا لي. هاد الفيديو بحال غيكون طويل شي شويه، تصبروا معنا باش نحاول نخدم ا و بي. وبالنسبه للسؤال 4 و5 نخليهم لا فيديو الجاي ان شاء الله. اذا غنحاول نخدم هذيك ا و بي. اذا قالوا لنا ديفلوبي اونشور دوك جوج تاع اذا نبداو بالسؤال الاولاني ا. اذا ديفلوبون لينا ننشر عطاونا جوج بلس راسين كاري تاع 2 لو تو على بيسونس 3. اول حاجه هنا خصكم تكونوا عارفين هاد العباده. نذكر المتطابقه هامه ا بلس بي على بيسونس 3. ا بلس بي على بيسونس 3 هذه خصكم تكونوا حافظينها. حفظوها ولا عقلوا عليها ولا. كاين اللي كيقول لك الرياضيات ما خصكش تحفظ، لا بحال هذه خصك تحفظها. ما يمكنش كل مره مزيان تكون عارف لا ديمونستراسيون تاعها، ولكن راه ماشي كل مره غادي تبقى تعاود ديمونستراسيون. الا كل مره غتعاود ديمونستراسيون دونك يمشي لك الوقت. دونك بحال هاد المتطابقات لما خصكم تكونوا حافظينهم. دونك هي ا لا بيسونس 3 بلس بي لا بيسونس 3 بلس شنو 3 ا بي فاكتور دو ا بلس بي. مزيان الا رديتو معايا على بال واخا مزيان. واخا دابا الا بغينا ا موان بي على بيسونس 3 الا حفظت هذه ممكن نستنتجها. الا تلفات لي شنو غندير؟ تبع معايا شنو غندير؟ دابا هنا ا بلس بي عطيناها لكم ياك. دابا الا بغيت ا ناقص بي لا بيسونس 3 عرفتوا باش غنستعمل هذه. دونك هي ا بلس موان بي. انا على بيسونس 3 هي انا بلس موان راه هي موان. مزيان. وشنو كتقول لي هذه؟ شنو كتقول لي هذه؟ اشنو هو الفرق بين هذه وهذه؟ هي بلاصه بي كاينه ناقص بي. اذا انا غنمشي لهنا فيما لقيت بي غنحط فيها ناقص بي. ما غاديش نقيسها. ردوا البال الا مشيت لبي وحطيت فيها انا اشنو هو الفرق بين هذه وهذه؟ دابا عندنا هذه كتبع بلس موان راه هي موان متفقين على بيسونس 3 هي. اشنو هو الفرق بين هذه وهذه؟ هنا كاينه البي بلس بي وهنا كاينه بلس موان بي. من اخر غنمشي لهذه فيما لقيت بي باش غنعوضها بموان بي ونشوف الا كاين هذاك ليكسبوزون. الا كان الاس فردي راه كتخرج الناقص، كان زوجي كطير داك الناقص. دابا عندنا لا بيسونس 3 دونك غتخرج واحد الناقص ها هي. هنا كاينه بي لا بيسونس 1 دونك غتخرج واحد الناقص ها هي. ديك الناقص اللي خرجت ها هي. فيما لقيتي بي حط فيها ناقص بي. دونك مشيت لبي حط فيها ناقص بي. دونك ا موان بي لا بيسونس 3 هي هذه. هذه فين غنحتاجها؟ نحتاجها في العدد الاخر جوج موان راسين جوج. قلنا الور دونك 2 بلس راسين تاع 2 على بيسونس 3 تيكال. ان شاء الله تعطينا هذه. يلاه طبقوا معايا. دونك عطينا جوج لا بيسونس 3 بلس راسين تاع جوج لا اي راسين تاع جوج لا بيسونس 3 هذه هي البي بلس شنو بلس 3 2 فوا 2 فوا راسين 2 ا فوا بي فاكتور تاع شنو تاع 2 بلس راسين 2. مزيان. دونك شحال عطاتني هادي؟ عطاتني 2 على بيسونس 3 اللي هي 8. مزيان. هادي رد البال هذيك لا بيسونس 3 هي لا بيسونس 2 فوا 1. دابا هادي شحال عطاتنا؟ عندنا راسين كاري مع او كاري هي جوج. دونك عطاتنا هي جوج فوا راسين جوج. هاد جوج هادي كتبها ولا ما كتبهاش؟ بحال ماشي كندوي على اللي داخل كندوي على اللي كاينه في الراسين.
دوك عطينا بلس شنو بلس 2 راسين 2 مزيان بلس شحال عطينا هنا عطينا 6 راسين 2 غنشر هنا 6 فوا 2 هي 12 راسين 2 بلس 6 راسين 2 فوا راسين 2 هي راسين 2 وكاري مزيان دونك هي 8 هنا 2 راسين 2 زائد 12 راسين 2 اذا 2 زائد 12 هي 14 هي 14 راسين 2 بحال قلتي 2 تفاحات زائد 12 تفاحه دابا هاد التفاحه هنا هي راسين 2 دوك تعطينا 14 راسين 2 هنا راه كاينه 6 دونك هي 6 فوا شحال دونك هنا راسين كاري او كاري هي 2 كيطير هاد 2 مع هاد دونك هنا عندي 6 فوا 2 هي 12 12 بلس 8 هي 20 مزيان نمشيو دابا دوكا حنا ديفلوبونا راه وصلنا هنا وغنحبسو دونك 2 بلس راسين 2 بيسونس 3 نحبسو صافي ما عندك فين تزيد من بعد دونك عاوتاني شنو نديرو نمشيو ننشرو داك العدد الاخر دونك ديفلوبون ديرو ننشر ديفلوبمون شنو 2 موان راسين 2 على بيسونس دونك نمشيو غير بشويه دونك اون شنو اون 2 موان راسين 2 بيسونس 3 دونك كيساوي نطبقو هادي دونك هي 2 على بيسونس 3 غنحاول نسربي شويه في الحساب موان راسين 2 بيسونس 3 موان 3 فوا 2 فوا راسين 2 فاكتور تاع ا موان بي دونك عطينا شحال 2 موان راسين اوكي دونك عطينا هي 8 هادي عاوتاني شحال عطينا هادي راه هي هادي دونك عطينا موان 2 راسين 2 مزيان دونك هي موان 6 فوا راسين 2 فاكتور تاع 2 موان راسين 2 دوك غنشرو دوك عطينا موان 6 فوا 2 هي موان 12 راسين 2 هنا الموان مع الموان تعطيك عطينا شنو بلس 6 فوا راسين 2 راسين 2 فوا راسين 2 تعطينا 2 والموان مع الموان تعطينا بلس مزيان دوك هنا شحال عطاتنا هادي الراسين كاري مع جوج هي 2 فوا 6 هي 12 12 بلس 8 هي 20 وهنا الموان مع الموان دوك بحال دوك نديرو جوج و 12 هي 14 راسين جوج مزيان شنو قالوا لنا ندوزو لبي نخليو هذا نحتاجو ناخدو ورقه واحده اخرى جديده ندوزو لبي قالوا لنا اون ديدوير لا فالور اكزاكت دو نومبر لامدا دونك نمشيو هنا قلنا شنو لامدا شنو عطاونا لامدا تما هي راسين كوب ولا راسين تخوازيام تاع 20 بلس 14 راسين جوج موان راسين تخوازيام تاع 20 ناقص 14 راسين جوج مزيان شنو غندير هنا قالوا لنا بسطوا هادشي دوك واش كتلاحظوا شنو هي 20 بلس ها هي اذا شنو كتساوي غنمشي نعوضها بداكشي اللي كتساوي اذا قالوا لنا نشرو في السؤال الاولاني باش نلقاو هادي باش ملي نجي هنايا غيروا لنا بسطوا هادشي ملي غنلقى هادي غنعوضها بداكشي اللي كتساوي دونك عندنا هي راسين تخوازيام تاع شنو ردوا معايا البال شحال كتساوي ديك 20 زائد 14 هادي 20 زائد 14 راسين جوج شنو هي جوج بلس شنو راسين جوج لا بيسونس 3 موان راسين تخوازيام وعاوتاني عندنا 20 ناقص 14 جمع 4 جوج راه هي هادي هي جوج ناقص هنا وحده فيها زائد وحده فيها ناقص هنا ما درت والو عوضت هادي بداكشي اللي كتساوي وعوضت هادي بداكشي اللي كتساوي ساوي لي دابا هادشي نرجعو دابا لهنا
غنردو شنو عندنا القاعده اش كتقول لنا. وقت ما تكون عندك الراسين انيان تاع شي حاجه علامه استفهام تاع شي حاجه على بيسونس ان، شحال كتساوي هادي؟ هي ديك الحاجه. اشنو هو الشرط هنايا؟ هو خص تكون هاد الحاجه هادي موجبه، ضروري خص تكون ديك الحاجه داك العجب ديك علامه الاستفهام خصها تكون موجبه. اذا هنا عندنا ان 3 ولكن ردوا البال واش هادشي بوزيتيف ولا لا. نعطيكم مثال باش تفهموا. ردوا البال مع البال هذا الراسين تاع كاري تاع موان 2 لا بويسونس 2. دابا شنو هي علامه الاستفهام؟ عندنا ان جوج واخا نديرو هنا ناقص 4 باش ما يتخافش لكم تخلط لكم ديك جوج مع هادشي. المهم عندنا ان هاهي جوج عندنا ناقص 4. الا طبقت هذه اشنا هي ديك العجب عندي؟ راه هي ناقص 4، راه الراسين ديما كيكون بوزيتيف. دوك شنو خصني ندير هنا؟ خصني ندير لا فالور ابسولي تاع ناقص 4 اللي هي 4. فوقاش كنحطها نيشان بحال دابا هذا؟ فوقاش كنحط 4 نيشان؟ الا كنت تعرف بان هاد 4 راه موجبه، ولكن دابا هنا ملي عندي هذه بحال دابا علامه استفهام، ردوا البال هذه راه ماشي ديما كنختازلو. الا كان ان لداخل رد البال هذا الشيء راه يقدر يكون سالب، الا كان سالب راه خصك تضربو في ناقص. كيفاش وصلنا 4؟ راه مشينا لديك ناقص 4 وحنا نضربوها في ناقص. خلاصه القول ملي تكون عندك راسين انيام تاع شي حاجه على بيسونس ان، شي حاجه علامه استفهام، شنو كتساوي هذه؟ كتساوي لا فالور ابسولو تاع ديك الكلام. فوقاش هادشي؟ الا كانت الان لداخل، حيت كاينه واحده اخرى هي هذه، هي راسين انيام تاع شي حاجه على بيسونس ان. هنا مادام حطينا ديك الحاجه وسط الراسين دونك راه ما يمكنش نحطوا شي حاجه سالبه. هنا راه هذه غتكون موجبه، ولكن في هذه الحاله هذه ملي كتكون الان لداخل راه تقدر تكون ديك الحاجه سالبه. بحال دابا ناقص 4 أس 2 راه غتكون موجبه، دونك عندي الحق نكتب هذه الكتابه هذه، ولكن ناقص 4 راه سالبه. داكشي علاش حنا حطينا ناقص 4. منين جينا ناقص 4 هاد 4 هذه راه مشينا ناقص 4 وحنا نضربوها في واحد الناقص اخرى، تلاقات الناقص مع الناقص وعطاتنا 4. اذا ردوا البال، اذا دابا هذه الا كان هادشي موجب راه كتساوي فيها جوج حالات. الا كان هادشي موجب كنحطوه، والا كان سالب كنضربوه في الناقص. فهمتوا دابا هاد 4 منين جات؟ لان مشينا لديك ناقص 4 وحنا نضربوه في ناقص اخرى. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الروينه اللي درتنا. خلاصه القول الا كانت الان برا حطوا داكشي اللي عندكم وسط الجذر مربع، لان مادام هنا حطينا هادشي دونك راه غيكون بوزيتيف. ولكن ردوا البال هنايا راه يقدر يكون هادشي هاد العجب هذا يقدر يكون سالب، ولكن الاس هنا غيكون بير. الا كان الاس بير، الا كان داك الان بير غيولي هادشي موجب، اخا هادشي سالب وما عندكش الحق دير كيساوي بحال هكا. في الحقيقه انا راه خصني ندير لا فالور ابسولي غير على المهم، انا خصني ندير لا فالور ابسولي ماشي في الحقيقه، خصني ندير لا فالور ابسولي. دونك شحال عطاتينا هادي؟ عطاتينا لا فالور ابسولي تاع جوج بلس راسين تاع جوج. هنا مو هاد المو هادي، وهنا عند تمشينا 3 مع 3 غتبقى لنا لا فالور ابسولي تاع جوج مو راسين جوج. هنا كي داير هاد العدد موجب دونك لا فالور ابسولي تاع عدد موجب هو نيت ناقص. وغنشوفوا هاد العدد هذا كان سالب غنديرو نزيدو واحد ناقص اخرى، كان العدد كامل غنضربوه في ناقص. دابا هاد الناقص راه كاينه في التعبير. دابا كي داير جوج ناقص راسين جوج هذا راه غيكون بوزيتيف. ما شكيتيه هز آلة حاسبه وشوف شحال غيعطيك. جوج ناقص راسين تاع جوج، شتي هاي شنو شتي اذا كتساوي تقريبا 0.58. دونك راه موجب، دونك غنحطوه هو نيت. هاد الناقص راه كاينه هاد العدد موجب دونك غنحطوه هو نيت تساوي. نحاولوا ننشروا ديك ناقص ونبسط. دونك ناقص هي وناقص مع ناقص هي زائد، غيمشي لنا هذا مع هذا غيبقى لنا تفاحه زائد تفاحه هي جوج تفاحات. دونك لامدا شنو كتساوي؟ في لا فيديو جاي ان شاء الله نحاول نخدم معكم ليكزيرسيس ولا لا كيسيون 4 اي 5 ومن بعد غادي ندوزو لديك لا بروبوزيسيون. دونك لا فيديو جاي نحاولوا نخصصوا السؤال 4 و5. الا عجبك لا فيديو عجبك الشيء اللي كندير ما تنساش دير جيم لاباج، بارطاجي مع صحابك، وما تنساش تابونا معنا في لاشين تشجيع علينا على الاستمرار وبذل المزيد من المجهود. والله يعاونكم وتهلاو في